رجعنا وياكم مشاهدينا بعد الفاصل. طبعا البلوجر غزان محمد تعرضت إلى اعتداء في بغداد. شباب اعطوني المقطع أول شيء بين ما تجهز لي الضيف والفيديو. تمام. اي انطوني غزان ايش قالت بهذا المقطع؟ قلت انه انا تعرضت للهجم من طرف اهلي. انا ما تعرضت للهجم من طرف اهلي، انا تعرضت للهجم من طرف شخص. اوكي هنا الموضوع طبيعي، بس مال اليوم انا قاعده ببار او قدامي ودرس ابني اقولهم يقولوا له سحلوها. لا، واهل البار نفسيتهم، اهل ديلانج نفسيتهم سحلوني. ماشي باعوا خميس، ومن نزلت بباب ديلانج دا انزح حذائي دا اتعارك وياهم. ماشي كهربوني بالكهرباء. وين اكون؟ وين العدل؟ البنية. اهلا وسهلا بك غزان. اهلا وسهلا بك استاذ قحطان. يا مرحبا غزان. شنو اللي صاير وياك؟ شنو هذه الفيديوهات اللي دا تنزل وتنتشر على السوشيال ميديا انه انت ضربوك وكهربوك بالدونكيات هذه اللي تنتل؟ ليش؟ شنو ارهابيه انت؟ هذا صحيح، اصلا اني العنف اللي تعرضت له من جماعه ديلانج تحديدا، يعني الارهاب بنفسيته ما اعتقد انه يعني فل هاي الدرجه. انا البارحه التقرير الطبي تمام، الدكتوره قالت لي بس سردفتهم هذا من اللي ضاربك بيك طريقه وحشيه، من اللي ضارب جسمي كله كدمات، ظهري اثر النتلات الكهربائيه بظهري، هاي من انا الفك مالتي انا ما اقدر لا اكل ولا اشرب، بالاضافه انا مسويه قص معده، كهرباني على معدتي، صار من البارحه واليوم انا المي ما يقدر يدخل لمعدتي بدون ما زين بس غزان، الناس هسه سمعت هذا الكلام من عندك بالفيديوهات، انا اريد افتهم انه هذول منو؟ لانه انت عندك فيديو، اسف، انت عندك فيديو قايله انه ذولا اهلي، بعدين رجعتي قلتي لا مو اهلي. صح، انا قبل فتره تعرضت لاعتداء، انا كنت دا امشي ما اعرف، انا على الاغلب انه قالوا لي على مود انه فلوس، على مود انه حراميه بالشارع، انه ياخذون من عندي بس الجنطه، تمام. بعدين انا قاعده بديلانج دخلت وحدي. نعم. هم هسه يقولون دفعوا الجماعه البيجات، وجماعه البيجات يقولون انه رزان كانت ويا شخص. انا ليش طلبت الكاميرات؟ طلبت الكاميرات لان انا كنت قاعده وحدي، طلعت من ديلانج انا وحدي، قتلوني انا وحدي، تكهربت انا وحدي. زين لحظه انت شوفي، انت معروف عنك انت ما تخافين، تمام؟ لا شوف هو، لا انا اريد اسال سؤالي، انت ما تخافين، يعني من هم ذولا اهل البيجات؟ تقدرين تسمي لي اياهم لو انا اسميهم؟ شوف اني يعني هم معروفين بعد، يعني عادي سميهم انت. يلا تفضلي سميهم. انا اسميهم؟ سميهم انت. انت حكيتي، انت قلتي محمد ابو مشاهير العراق وما ادري شنو. ابو مشاهير العراق. اي شنو دخله بالموضوع؟ ما اعرف، على فجأة قعدت لقيته ناشر على اساس انه اني العركه ويا زبائن مو ويا اهل ديلانج، واللي ضربني مو ابو ديلانج، لا ابو ديلانج اللي ضربني. هو اللي قال هو محمد ابو المشاهير هو صاحب المطعم او صاحب البار؟ لا محمد هو ايش مدري، هو ايش مدري، هو كان وياك؟ لا ما كان. لا عاد ايش مدري، انت تقولين قعدت الصبح لقيته ناشر، ايش مدري؟ اي هو ما اعرف شلون نشر، ما اعرف انه على اي اساس التموين تقولني ما لا اقول. زين انت ليش قلتي له انه انت لو قايل لي انطيك $300 وما تنشر هذا الكلام اللي ما له صحه؟ هو المعروف انا هسه يجيني اعلان ينطوني فلوس وانا انشر. يعطوك فلوس حتى لو تحكين على العالم، يعني قصدك؟ لا مو حتى لو احكي على العالم، هذا اعلان، هو شغله يحكي على العالم، غير مبين الموضوع. هو ياخذ فلوس ويحكي على العالم؟ أنا متى أقول لك ياخذ فلوس أو قلت لك إنه هو أخذ فلوس، بس لعد شنو غايته من الموضوع؟ أبو ديلانج ابن عمه؟ ما أعرف. أقربائه؟ أنا حاكية وياه؟
زين. انا داخله وقالت له ادخل اطلع نوه عني. لا، من باب الاصول اذا هو يريد يقول لك غزان دزي لي فيديو انا شو توضحين الموضوع. المفروض يدخل لي رزان هالموضوع هذا صحيح. وهذا اللي سويناه احنا وياك كقناه وان نيوز، قلنا لك غزان انت حابه تطلعين تحكين الموضوع اهلا وسهلا، ما حابه براحتك. صح اي صح. زين، هسه انت هذول الناس اللي ضربوك واللي كهربوك واللي سووا رفعتي عليهم دعوه؟ رفعت دعوه واعرفهم كلهم، واريد تصوير الكاميرات، اريد شلون يقولون رزان كانت ويا اشخاص، وشلون يقولون رزان شلون احنا ما اعتدينا عليها. زين، يعني الكاميرات هي الوحيده اللي تثبت. لا نفسيته ابو ديلانج قال لي اذا انت ما ظلي ببغداد. صاحب البار؟ صاحب المكان قال لي اذا انت مره ظلي ببغداد. زين، ليش شنو اساس الخلاف؟ انا اريد اعرف انا شنو السبب. انا واقفه قالوا لي صارت مشكله، قالوا لي حاسبي هم جماعه بديلانج، واقفه دا حاسب. قلت لهم بس دقيقه خلي اخذ باقي الحساب. ما صرت ما اشوفه من الكتل، نزلوني بالدونكيات ونزلوني انا ظهري لحد الان البارحه شوفته للدكتوره ظهري ازرق، جسمي كله كدمات جسمي. زين ليش انا شنو اللي مسوي؟ زين، شنو اسمه صاحب البار؟ شوف انا ما اقدر اسمي لك. شلون؟ ما اقدر يعني اجيب هسه اسماء لان تعرف انه القضيه بعدها بالمحكمه. زين، الاسماء كلها مذكوره بالدعوه. الاسماء كلها مذكوره بالدعوه. حلو. أي. جيد. زين، زين في حال انه هم قالوا ما عندنا كاميرات. شلون ما عندهم كاميرات؟ شلون لا عاد والدفرات تضربون اياها بالقاع، والدونكيات والكهرباء الكهربوني على معدتي اللي لحد الان مي ما اقدر اشرب. شلون ماكو كاميرات؟ لا اكو كاميرات. ماكو مكان ببغداد هسه حاليا ما بيه كاميرات. صارت جريمه قتل. لو ميته انا بيومها. زين، اسالك غزان، ليش انتم الموديل والبلوجر تتعرضون لهاي الاشياء؟ ليش؟ يعني انا اليوم ذكرت لك قلت لك انتبهي لا تصيرين مثل الله يرحمها تارا فارس. صح. اي. ليش انتم تتعرضون؟ لانه تختلطون بهذول اللي يعني ما اعرف ايش وين تلقوهم وشلون تحجون وياهم، يعني ما اعرف. ما مختلطه بيهم اصلا. الوجوه اللي شفتهم واللي قالوا لهم كهربوها واللي اعتدوا علي انا ما اعرفهم. انا اسف غزان، يعني انا اسف، هاي حريتك الشخصيه، وبما انه انت ما منزله شيء من خصوصيتك ما من حق احد يحكي، بس انا شفت كم كبير من التعليقات انه يقولوا لك انت شو وداك لهذا المكان. اقول لك الله يخليك نرجع للواقع. تمام، انا بنيه حياتي مكشوفه قدام العالم كلها. اوكي. منو هسه تجيب لي؟ يعني انا ما اريد اسمي او ما اريد اتدخل بهذا من اللي ما تطلع. منو اللي ما تطلع؟ اي يعني من اللي ما تقعد بمطعم او ما تقعد ببار او ما تقعد. اكثر البارات مليانه. ما اريد اقول ايش مليانه؟ بس يقولوا ليش تجيبين؟ لا تجيبين اسماء، بس ايش مليانه؟ هواي وجوه معروفه. ادخل شوف. انت شنو دا تريد انه انا اللي احكي؟ ادخل شوف. لا انا احكي ما دير بال غزان، انت تعرفيني. اسماء كبيره. اعرف. انا اشوف انا اطب هاي الاماكن واشوف، بس اني مشكله. شوفي انت قلتي كلمه كلش حلوه، قلتي اني واضحه، بس اكو ناس تطب وتشرب وتسوي اشكال والوان وتقعد الصبح تدعي الشرف. انا كنت اقدر اقول انا كنت قاعده بمطعم وتهجموا علي، بس انا عادي. شنو كفرت؟ من اللي ما تقعد بمكان شو اسمه بار؟ من اللي ما تقعد؟ يجوز هسه الاغلبيه راح يقولوا لك لا ولا وكذا ويستترون، بس لا مو لا، هم مشكلتهم ان هم يختلون من يطبون، يختلون ورا الكمامات، بس عبالهم الناس ما تعرف. لا بس اكو وجوه واكو عالم معروفه على مستوى، والناس مخدوعه بيهم،
بس هم يعني ما اقدر اقول لك شنو الطريقه اللي يطلعون بيها المخبوره. غزان، انت هسه قضيتك بالمحكمه اي وانت مصره انه تكملين الدعوه للاخير. في حال انه تعرضتي الى ضغوط شو راح تسوين؟ عن هذا الدولة. شلون؟ شلون؟ شلون العفو؟ ما سمعتك صوتك. اقول لك في حال تعرضتي الى ضغوط ايش راح تسوين؟ ايه دزوني تهديد، ما باقي انا بالبيت، انا لسه مو ببيتي. اها هددوك؟ دزوني تهديد، هددوني يعني مو ببيتي. هيك هم واصلين يعني يهددون وهاي شغل العصابات وشغل مراد على مدار. اكو كلام انا اذا احكي بس انا ما اقدر اتطرق لهيك امور واقول هم شنو اللي قالوا وكذا. بس فقط اللي قدرت انه انا هسه اقوله انه قالوا لي لا تبقين ببغداد، تمام؟ وبالاضافه انه هددوني انه ما ابقى ببيتي، وهسه مثل ما تشوف هذا مو بيتي، انا طالعه من البيت. زين اذا انت ما تبقين ببغداد وين تروحين؟ هاي بعد كل من عنده ظهر بالدوله ما تقدر تحكي وياه الظاهر. وانت ما عندك ظهر؟ الله يخليك يعني شو بدي اقول لك عمامي والله وخوالي وكذا وكذا وكذا. صدق كذب، هو ما عندي غير بس الدوله، ورحت رفعت دعوه يم القاضي ومنتظره انه القاضي بعد نشوف شو يسوي لهم. استغفر الله. شو اقول لك؟ اي والله شنو اقعد اصل براسك انا ولا غيري؟ الله يخليك. يعني الناس تشوفكم عبالهم انتم مرتاحين. وانا نشوف انا ما مختلطه بهواي عالم، ما عندي هواي علاقات. تمام؟ فمن حطيت بيك موقف عرفت انه لازم صدق الشخص انه يكون عنده سند بالحياه. اها هسه حسيتي يعني انه انت محتاجه سند؟ يعني لو كان عندي لو كان انه ابويا ما متوفي، لو مثلا كان عندي اخ، لو كان عندي كذا، كان كسروا ظهره ما عاد حكوا وياي. يعني هاي غزان اللي قالبه الدنيا بالسوشيال ميديا وتنشر وتسوي متابعيها، يعني يعني انا اسف ما احب اقول الكلمه، ما زحفوا لك ضباط، ما زحفوا لك مسؤولين، حالك حال البلوجرات البقيه غزان. يعني وانا هيك راح اركض لهم على مود هيك، اركض لهم والله على مود فلوسهم. هو غير سعر الاعلان عندي ب 4000 ويوصل حتى 20000 دولار. انا بحالي فلوس، حتى صادق هذا وذاك والله على مود انا اقعد يمه لو كذا، لا مستحيل ما اسويها. انا من الناحيه الماديه الف الحمد لله والشكر، تمام؟ بس من تجيني تقول لي ناحيه انه كذا، لا اقول لك اي صح ما عندك سند. ما عندي، بس لا من الناحيه الماديه الله مفضل علي الحمد لله والشكر. الله يزيدك من نعيمه، الله يزيدك من نعيمه. غزان محمد، شكرا لثقتك ببرنامجنا، وان شاء الله الناس وضح عندها الموضوع نعم. اشكرك. شكرا جزيلا لك، شكرا غزان محمد.